جدًا كمان القفل اللي بتعملوه يكون لأسفل وبتضغطوا عليها وتفردوها بشكل منتظم. بعد كده حطيت كل الفطائر اللي أنا جهزتها في صواني خبز عليها مفروض في أرضيتها يعني ورق خبز، وباسيبها ترتاح حوالي تلت ساعة أو نص ساعة إذا كنا في الشتا. لما حجمها بينتفخ مرة تانية وشوية بيزيد، بعد كده بدهنها بخليط من صفار البيض مع معلقتين من الحليب ورشة أو نص معلقة صغيرة من الخل. بادهنها وادخلها فرن ساخن مسبقا على الرف الأوسط على درجة حرارة 200. بتاخد معايا في الفرن تقريبا حوالي من 18 ل20 دقيقة، وبولع عليها الشواية في آخر دقيقتين عشان تاخد اللون الذهبي الجميل ده. نسيت أقول لكم طبعا إنكم ممكن تخبزوها بدون ما تحطوا على السطح أي حاجة، وممكن تحطوا على السطح بتاعها سمسم أو حبة البركة.